السلام عليكم حبايبي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بغيت نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف. هنا الفيديو ديال التحضيرات ديال ماما جاية من العمرة وكنوجد ليها. هنا التمر اللي كنت شاركت معكم المجهول كنعمرو، درت له ثلاثة ديال العمارات. درت هنا اللوز، فسختو وقليتو وعمرتو، هذا اللي غنديرو في الشكلاط. ودرت العقدة اللوز قسمتها على ثلاثة، وحده خليتها غير نسمتها بالزهر، بالروح الزهر، وحده نسمتها بنكهه ال pistache، وحده بال framboise. زدتهم شوية ديال الملون باش يعطي داك اللون ال rose واللون الخضر. جا الصراحة زويون لا في المذاق ولا في الشكل. هادو اللي درتهم مسدودين غنديرهم في الشكلاط، والباقي هو هذا اللي زينته، خليت العقدة باينة فيه. خديت هاد الوريدات من عند مول الحلوة ودرته مع درت التمر في الشكلاط بيض وزينت به. وهنا درت هذا بالشكلاط كحل مع العقيق في الذهبي والبيض. وهنا درت هاد النجيمات. المهم التزيين كيبقى اختياري، غير جلست وبقيت كنتفنن وصافي اللي بان ليا كنديرو. هنايا المعلكه حيدت منها الشكلاط درت لها مذاق ال framboise حتى هي، درتها في البيض واللوز effilé. المهم اللي بغى مقادير ديال شي وصفه بالضبط ممكن يكتب لي في التعاليق ونشاركها معكم. جات حتى هي زويونه صراحة، جات فنه مذاق ال framboise واللوز effilé. وهنا الملوزه د الكركاع حتى هي، شوفوا كيفاش تشقات، واخا الكاميرا راه ما كتعطيش الحاجة حقها بحال الواقع. بمناسبة العمرة قلت ضروري ندير شي حاجة نكتب فيها عمره مباركة. هنا درت هذا الصابلي، قديتو هكا درتو مربعات وخديت داك الطابع ديالو. درت واحد الكمية اللي غتقدني. كنت صراحة كنحاول ندوب المقادير لان نتوما عارفين الناس كيجيو كيباركوا وضروري كدير شي صدقه. هذا هو ال moule اللي هذا هو الطابع اللي خدمت به. ضروري ديروه في سكر glacé لان كيكون كيتلصق، كتكون العجينة الشكلاط باقا دافيه كتلصق. صايبتها في الدار حتى هي ما خديتهاش الصراحة، كلشي قديته في الدار. بغيت حتى انا نفرح بماما ونفرح بالتحضيرات ونحس بالتحضيرات، ماشي بحال فاش كتاخذوا كلشي واجد، ما كتحسوش بديك الفرحة وبديك انني غنوجدو غندير لماما وغنفرح بماما وغندير كلشي بيدي. المهم هذيك فكرة انا عندي. هنايا ال nappage دهنت من الفوق باش كتشد ليا، وخدمت crème caramel لصقت به. ممكن انكم ما ديروش وحده مع وحده، ديروا غير وحده. انا فضلت انني ندير وحده مع وحده ولصقها ب crème caramel. تقدروا تلصقوا بالشكلاط، تلصقوا باي حاجة بغيتو، كيبقى داكشي اختياري صافي. وال nappage هو اللي كيخليها تلصق، وهذا هو الشكل ديالها، راه كتجي زويونه وكتصاوبوا شي حاجة على يديكم وعارفين فين مصايبه، وكتزيدوا يعني المقادير شحال ما قديتوا المقادير وزدتوا راه كتجي بنينه. انا درت لها الذهبي، درت لها ال doré، ودرت لها البرونز باش كتجي ديك باينة ديك عمره مباركة. ودرتها في ال confiture في الجناب، وفي اللوز حمرته وطحنته. هنا هاد الحليوه هي صايبتها بالزبده والفروماج، ما فيها السكر. الزين كيبقى اختياري، هي الاصل ديالها كتدار في السكر glacé، وانا درت لها الشكلاط. الزين كيبقى اختيار، يعني زينو كيف ما بغيتو. كل مرة كنحاول نبدل، يعني كل مرة كندير التزيين في الشكل باش كتجربي المذاق بهادي وبهادي، وديك الساعة كتحدي شي حاجة اللي كتبقاي تصايبيها دائما. هادو هما الحليوات، هادي راه كتجي هشيشه ورطبه كتذوب في الفم، زويونه صراحة. وبطبيعة الحال الكعبة اللي ما كتخطا حتى مناسبة وحتى طبله، حتى هي صايبتها في الدار. درت لها هاد الديكور هذا غير من الفوق، وفقاس هذا فقاس سبق ليا وشاركت الوصفة معاكم. فقاس الكركاع، تقدروا تزيدوه اللوز، كركاع، الزبيب، راه كيجي حتى بالزبيب واللوز خطير، يعني تخلطوهم كاملين كيجي زويون. شي مرة لا قديتو غنشاركو معاكم، كيجي عامر بزاف وكيجي زويون. المهم نتوما عارفين يدي بوحدي، ما كيكونش يعني شي حد اللي كيعاونك او لا كتكون يدك بوحدك، راه كتحاولي ديري الساهل وتزربي على حسب الوقت. ما جات مع العيد والعمرة اللي قدرني عليه الله درتو. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش في commentaire وحركه ال explore، والى اللقاء.